قال caméra cachée. ما توريجيسترا والو. يجي عمها شلوندا تجي تسقسي. تعدي صرخ على حقوق المؤلف. ماشي. متخرج من روسيا. الله يسعدك ما تقابلنيش. صح شي طاح في الميزان. او طاح في الريف. الدنيا قاع طاح. اهم شيء ال moustache يا شيخنا. الشعبي ما تصرف. قبل ما تجي انت كنا bien. فعلا الله الله عليك. هاد المقنين يزيد يسمعني تقول. قربعوا بعيدة. والله هي الموسيقى في الجزائر. ما تعمها تسقسي. شحال شوف مشكلة. معانا. انا ماذا بيا الموت غدوة. هذاك وليد الديجي. يا خو خلينا انا وياك. داروها بك يا شيخ. كر على هذه الساعة السعيدة. عيد عيد. غاشي صح شيخ.